السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي المتابعين والمتابعات. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى في فيديو جديد. إذا كنت تشاهدون لأول مرة فلا تنسى الضغط على الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك جديد فيديوهاتنا في الدقيقة الأولى والثانية الأولى. لنبدأ على بركة الله. وفيما يخص توقعات الحالة الجوية في ربوع المملكة المغربية، أول حاجة كنبداو فيها كما العادة وكما القاعدة، وهي بمثابة روتيني اليومي في هذه القناة، هي أخبار وتوقعات أحوال الطقس بالنسبة لأمطار الخير على مستوى المملكة المغربية. أخبار المنخفض الجوي القادم من الأمريكيتين من أوروبا ومن آسيا نحو المملكة المغربية الكبيرة. وكما كتلاحظوا معنا فالشتوى باقة مستقرة طيلة أيام هذا الأسبوع، وللإشارة فالشتوى من غادي تبقى هذا الأسبوع كامل غادي تكون دوزات الشهر، والحمد لله ديال الخيرات اللي صبات في المنطقة المغربية. والشتوى غادي تكون في تازة، مكناس، وفاس، قلعة شراغنة، العطاوية، الرباط، جبل طارق، ووجدة، وكذلك مجموعة من المناطق المغربية اللي غادي تكون فيها واحد الشتوى مزيانة والحمد لله. وغادي يكون تنوع طيلة هذا الأسبوع وحتى الأسبوع المقبل إن شاء الله في الشتوى على جميع مناطق المملكة المغربية. وحتى بالنسبة لمجموع المناطق غادي تكون فيها الشتوى، ولكن عاوتاني غادي تكون عواصف وغادي تكون كوارث طبيعية وفيضانات، المرجو الحيطة والحذر. واللي بغى يتأكد راه هادشي راه مذكور في النماذج العالمية كاينين، وراه دابا كاينة في حسيمة ومجموعة من المناطق كاينين فيضانات في الوديان. راه غير البنية التحتية مقادة، كل ما كانت كنا بحال الجزائر ولا راه فرا غادي يجيهم الفيضان نيت، فهمت؟ ولكن البنية التحتية زوينة، داك الواد كيعاونهم على دوك الفيضانات. والشتيوة راه غادي تكون حتى في الجديدة وأكادير. واخبار سارة انها غادي تكون في المغرب كامل وبقى حتى الاسبوع المقبل. والنماذج العالمية كيقولوا انه غادي يبقى حتى لشهر 7 البرد والشتيوة، وهذا استثناء والحمد لله، حيت التساقطات الثلجية ما بقاش صبات ودابا صبات ولله الحمد. هادشي فيما يخص التوقعات بالنسبة لأمطار الخير. بالنسبة لدرجات الحرارة، درجة الحرارة متعرفش واحد الاختلاف من بين يوم أو يوم بالنسبة للأسبوع. ترى في نفس درجة الحرارة، مثلا جبل طارق 20 درجة، العرائش 25 درجة، وجدة 18 درجة، فاس 19 درجة، خنيفرة 31 درجة، رشيدية 30 درجة، الرباط 24 درجة، الجديدة 23 درجة، مراكش 30 درجة، أكادير 22 درجة، وأخيرا وليس آخرا نقول ميم 29 درجة.